سلام سلام، اش اخباركم؟ صحة لاباس؟ كي درتو؟ كلشي بخير؟ اش اخباركم مع البرد؟ ايوا الحمد لله. قال لك اللي جا فوقتو ما يتلام. اليوم صايبت الطاجين بالجنبانه والقوق باللحم، نتمنى تعجبكم الطريقة ومرحبا بكم كاملين، الناس الجداد والناس اللي كانوا معايا مرحبا بكم. اي واحد كيتفرج فيا مرحبا به، وما تنساوش ديروا ال abonner في القناة باش يوصلكم اي طاجين او لا شي حاجة حطيتها توصلكم. بالنسبة لهادو الناس جداد، اما الناس اللي تبارك الله معايا قدام راهما نتوما مرحبا بكم، راهم حيت ملي كدير abonner للقناة اي حاجة تحطات في القناة كتوصلكم. يلا ما تنساوليش اللايكات ديالكم. يلا خليت لكم الراحة وخليكم مع الفيديو حتى الاخر. عندي هنايا القوق، كيلو ديال القوق وكيلو ديال الجنبانه وطريف ديال اللحم، راه كل واحد كيدير على قد الاستطاعة، وكاس ديال الزيت بلديه وروميه. عندي جوج طريفات ديال الثوم، جوج دريسات، عندي معلقه صغيرة عامرة ديال سكينجبير، نص معلقه ديال البزار الفلفل الاسود، معلقه صغيرة ديال الخرقوم او الكركم، ونص معلقه ديال الملحة وبصله. اول حاجة كنبدا بها غندير اللحم، بسم الله. نخوي عليه العطريه، غنزيد الزيت، غندير الثومه. دابا داك الكاس اللي عبرت به الزيت درت ثومه باش ما تحرق لياش العطريه والثومه ملي نبدا نشحر اللحم. دابا غنحك البصله صافي. دابا غنزيد عليهم البصله ونردهم يتشحروا صافي. دابا غندوز نقي الجنبانه. بالنسبة للجنبانه والقوق راه كيتباعوا منقيين، اللي بغا يمشي يشريهم منقيين راه كاينين موجودين. انا دابا عندي هكا كنقيهم من راسي وعاد كنطيبهم صافي. دابا هي راه تشحرات ديك البصيله مع العطريه وداك الكاس ديال اللي درت صافي. حتى كتشحر البصله هكا مزيان كتموت، عاد غنزيد عليه دابا الماء طايب باش نمرق، وغنسد عليه نص ساعة عاد نحل عليه. الماء راه كندير حتى كيتغطى ليا اللحم عاد كنحبس الماء صافي. دابا غنسد عليه صافي. بالنسبة للقوق كنقطعوا ليه هذا الراس هو الاولاني وكنبقاو غاديين هكا. ضروري كيتخشى الموس هكا تحت هادي باش كتطلع لنا دغيا صافي. نبقاو ندورو معاه هكا حتى ندورو كاع هاد صافي. منين كنوصلوا لهاد النص كيتقطع هذا هكا داير، كنحيدوا ليه هاد الدخلاني بحال هكا غير بشوية باش ما يتهرسش، باش يبقى لينا مزيان صافي. وكنعاودو هكا كنقادوه بالموس باش يتقاد لينا، باش ما يبقاش فيه هذا من بعد هذا هكا. صافي. وخص يكون دائما الحامض في يدينا هكا، نعصرو عليه هكا مزيان باش ما يكحلش، حيت هو دغيا دغيا كيكحل. الا درنا ليه الحامض راه كيبقى ما كيكحلش صافي. دابا غنبقى هكا على الطريقة حتى نساليه كامل. القوق راه ملي كنقية ما كنحيدوش من الحامض، حيت راه غير تحيدو صافي كيكحل بحال هكا، كيبقى بالحامض ديالو. دابا غنغسلو عاد غنرميه صافي. من بعد راه اللحم طاب. باش تعرفوا راه ضروري كديروا بحال هكا الموس صافي، غير كتحطوا هكا الموس كيتخشى في اللحم دغيا دغيا كيكون صافي راه طاب. دابا غنرمي الجبانه وغنستف هكا القوق. وغنزيد ليه شوية ديال المرقه فاش يطيب. دابا منين ديروا هاد المريقه هاد القوق وجنبانه واحد نص ساعة صافي بركة، باش ما يخسر لكمش القوق وجنبانه يطيبوا بزاف. عندي هنايا نص حامضه مرقده، حامض مصير، غنحيد ليه هاد القلب هذا غنحيدو وغادي نقطعو صافي. غادي نقطعو هكا رقيق صافي. هو راه وجد. دابا انا غادي نحط.